مساء الخير، مرحبا بكم معنا في هذه الحلقة التي سنتطرق فيها لخبايا ما يسمى التطبيع مع إسرائيل، والذي بدأ مؤخرا بالإمارات العربية المتحدة والتحقت بها البحرين، وأكيد سوف تلتحق بهما دول أخرى. في هذه الحلقة سنتطرق إلى السبب الحقيقي وراء الخطوة الإماراتية، ثم سنذكر حادثة طريفة بخصوص البحرين وقعت في واشنطن الأسبوع الماضي، وفي الأخير سوف نحاول معرفة الدول التي ستلتحق بالقطار وما هي دوافعها. قبل أن نبدأ أرجو منكم التفاعل والمشاركة بآرائكم، وذلك عبر الإجابة على السؤال الظاهر أمامكم حتى نغني النقاش. نبدأ إذن بالاتفاق الذي أبرمته الإمارات مع إسرائيل، والذي أطلق عليه اتفاق أبراهام. هذا الاتفاق كان مفاجئا. لماذا؟ لأن الإمارات العربية المتحدة ليست طرفا مباشرا في النزاع، وإن كانت جزءا من الأمة، ولكن ليست لها حدود مباشرة مع فلسطين المحتلة، ولم يكن لها نزاع مسلح مع إسرائيل، ولم تكن لها أراضي محتلة يمكن استرجاعها بعد الاتفاق، كما كان الأمر بالنسبة لمصر والأردن. وبالتالي لم يكن مفهوما كونها أي الإمارات العربية المتحدة كانت سباقة إلى التطبيع. في التبرير الرسمي الإماراتي قيل لنا بأن الاتفاق سوف يجلب السلام والازدهار إلى المنطقة، وأن إسرائيل سوف توقف خطط ضم الأراضي الفلسطينية. لكن المسؤولين الإسرائيليين نفوا هذا الأمر بشدة، وقالوا بأنه تم الاتفاق على تعليق مؤقت فقط وليس تخليا عن المشروع. بعد ذلك بأيام اعترفت الإمارات عن طريق وزير خارجيتها أنه بالفعل تأجيل فقط. طيب، هنا يطرح السؤال: إذا لم تطبع الإمارات من أجل حقوق الفلسطينيين، فلماذا طبعت إذن؟ للإجابة عن هذا السؤال يجب العودة إلى النقاش الحاد الذي كان في إسرائيل مؤخرا، والذي انتقد فيه العديد من الساسة ومسؤولون في المؤسسة الأمنية الإسرائيلية. انتقدوا بنيامين نتنياهو لكونه أخفى بنودا سرية في الاتفاق مع الإمارات، وتحديدا حصول هذه الأخيرة على طائرات الF-35 وطائرات بدون طيار جد متطورة من طرف الولايات المتحدة الأمريكية. والكل يعرف بطبيعة الحال أنه كان هناك فيتو إسرائيلي منذ عشرات السنين حول حصول دول الشرق الأوسط على أسلحة متطورة حتى يبقى التفوق للدولة العبرية. وحسب مصادر إسرائيلية فمحمد بن زايد أبلغ الأمريكيين أنه لا توقيع بدون طائرات. من هنا يظهر أن الإمارات طبعت من أجل السلاح وليس من أجل فلسطين. حسب رأيي الشخصي هناك سبب آخر دفع أبو ظبي إلى التطبيع، ألا وهو التهديدات الإيرانية. وهنا تتجلى المؤامرة وتواطؤ كل من أمريكا وإسرائيل وإيران. هذا التواطؤ جعل هذه الأخيرة تلعب دور الفزاعة في المنطقة، حتى تجعل دول الخليج تلجأ إلى طلب الحماية الأمريكية والإسرائيلية. ومن أجل هذا السبب، أي الحماية من إيران، طبعت البحرين أيضا مع إسرائيل. وعلى ذكر البحرين، هناك حديث طريف وقع قبل توقيع الاتفاق بساعات فقط، حيث كشفت مراسلة صحيفة هآرتز نوعا لانداو في تغريدة لها أنه خلال تواجدها بالفندق علمت أن مسؤولا أمريكيا يجري اتصالات مكثفة مع مسؤول في الوفد البحريني، لكون هذا الأخير لا يعلم تفاصيل الاتفاق، وبالتالي فهم سيوقعون على المجهول. وأترك لكم التأمل والتعليق على هذه المهزلة. قبل محاولة معرفة الدول التي ستلتحق بالإمارات والبحرين وتركب قطار التطبيع، لا بد من الإشارة إلى أن الدول التي طبعت والتي سوف تطبع مستقبلا قد تم دفعها إلى ذلك عن طريق تخطيط محكم منذ سنوات، وأن هذه الدول إما يتم الضغط عليها بملفات معينة، أو يتم وعدها بالحصول على مقابل ما. والأكيد
والمؤسف أن كل هذه الدول لم ولن تطبع من أجل فلسطين. فأول المطبعين التي كانت هي مصر كان مقابل تطبيعها هو سيناء. بعد ذلك جاء دور الأردن، والذي حصل بدوره على بعض أراضيه المحتلة. الإمارات كما قلت سابقا كان المقابل هو السلاح والحماية من إيران، والبحرين أيضا كان المقابل هو الحماية من إيران. ونأتي الآن إلى الدولة المرشحة لأن تكون رقم 5، وهي سلطنة عمان. لماذا السلطنة؟ لأنه بكل بساطة كانت حاضرة إلى جانب كل من الإمارات والبحرين في مؤتمر ترامب الذي أعلن فيه عن صفقة القرن، ولكونها أيضا استقبلت بنيامين نتنياهو في سنة 2018 في زيارة رسمية، وبالتالي ومن المنطقي أن تكون هي الدولة المقبلة، لكن لا تعرف بالتحديد دوافع السلطنة. بعد ذلك من المتوقع أن تلتحق الدول التي شاركت فيما سمي بورشة البحرين في العام الماضي، وهي السعودية والمغرب وقطر. بالنسبة للدوافع، فقطر الكل يعرف على أنها على اتصال بإسرائيل منذ مدة، أما السعودية فيتم الضغط عليها بملف خاشقجي، وكذلك عبر تقديم وعود لمحمد بن سلمان كي يصبح الملك السعودي القادم، وأيضا توفير الحماية للمملكة من إيران. أما فيما يخص المغرب فيراد دفعه إلى التطبيع مقابل اعتراف أمريكا بمغربية الصحراء. بعد هذه الدول الثلاث تظهر دولتان لم تشاركا في ورشة البحرين، لكنهما رحبتا بالتطبيع الإماراتي الإسرائيلي. أولاهما السودان، والمقابل بطبيعة الحال وكما يعرف الجميع هو رفعه من قائمة الدول الراعية للإرهاب وإنهاء العقوبات الاقتصادية عليه. أما الدولة الثانية فهي موريتانيا، والتي أقامت علاقات كاملة مع إسرائيل سنة 1999، وهي مجمدة فقط، وبالتالي فمن السهل إعادتها. كان هذا كل شيء في حلقة اليوم، وأعيد كما قلت في أول الحلقة أرجو منكم التفاعل وأرجو منكم المشاركة بآرائكم، لأن العديد من الآراء في هذه الحلقة كانت آراء شخصية فقط واجتهادات شخصية، وبالتالي فممكن أن تصيب وممكن أن تخطئ، وننتظر بطبيعة الحال مشاركتكم وآراءكم معنا. إلى هنا ننهي هذه الحلقة، استودعكم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.